راجل كبرت ومحدش يقدر على البهدله دي. يا رب لا تاخدني لا تاخد الولد. يعني انا يا رب مكتوب عليك يا ريتني ما خلفت. الو، ايه يا ابو محمد؟ انت فين؟ في البيت؟ ايوه ماشي. طب انا كنت عايزك يا ابو محمد كده تجيلي بسرعه البيت، ما تتاخرش ولا ابو محمد، هي امك يا شيخ. طيب ماشي بسرعه بقى. نشوف بقى ابو محمد هيجي ولا مش هيجي ولا ايه. ايوه يعني انا والله ما عارف اعمل ايه من اول ما الواد نايم من امبارح ما كانش ولا شيء. ما تشوف والله صعبان عليا الواد ده كده. ابو محمد اتاخر، ابو محمد اتاخر كده. افتح بقى يا ابو محمد. ابو محمد الو، يا ابو محمد انت فين؟ جايب الموتوسيكل وصلت نامت. لا يا ابو محمد ما تيجي مواصلات يا ابو محمد، يعني من ايه يا ابو محمد؟ تعملها وتيجي. والله يا ابو محمد ما كنت اعرف ان انت كده. طب خلص يا ابو محمد وتعالى بسرعه والنبي. ماشي يا ابو محمد. استنى بقى نشوف ابو محمد ايه والله. مظبوط ضحك. استغفر الله العظيم يا رب. يا ابو محمد لسه جاي ابو محمد. تعال ابو محمد لما تشوف هنعمل ايه يا ابو محمد. يا رب معلش بقى يا ابو خالد بقى استحملنا استحملني بقى يا ابو خالد. ابو خالد انا حقك عليا يا ابو خالد، وانا قلت لك الفرده نامت يا ابو خالد، يعني اعمل ايه يا جدعان انا؟ ابو خالد على ملا وشي كده ولا انا عارف انا هعمل ايه ولا عارف انت جايبني ليه؟ انا جيت يعني جاب اخر سرعه المكنه يا ابو خالد. يا ابو محمد انا ما جبتكش على ملا وشي، انا قلت لك كده يعني انا متعصب ومتضايق. 50% يا ابو خالد ممكن يكون ملبوس على واحد او واحده جن يعني. فاحنا هنشوف ابو خالد دلوقتي. دلوقتي يا ابو محمد انت شوف انت هتعمل ايه وانا معاك لو ليك في الحاجات دي شوف. وانا قاعد اهو في مكاني. بص يا ابو خالد انت اللي لا يا ابو خالد. والله ما دقيت، والله انا ما دقيت. ايه ده؟ دي ابو خالد انت بتلق ده يا ابو خالد هتعفرتني يا ابو خالد. وانا يا ابو خالد هو انا معايا شويه رده. ايه ده؟ برضه ابو خالد صحيح انت ما دقيت. طب يا ابو خالد احنا هنشوف جايز ديك جنيه يا حبيبي. انت يا اللي بتلق، يا اللي بتلق خلاص خلاص مش هتكلم تاني. خلاص والله يا ابو خالد انا معايا شويه رده. ايه ده؟ يعني حتى الانسان بقت بتتلق بيجيبوا الحاجات دي منين يا جدع انت؟ بص يا ابو خالد انا معايا شويه كيس رده، كيس رده اديله معلقه هو جايز ما يسمعوا كده جيرانهم كده بيتعفرطوا. وردة ايه يا ابو محمد اللي بتقول عليها؟ ردة ايه؟ الردة دي للحيوانات يا جدعان والله. ماشي يا ابو محمد. يلا. برضه لا ده بيجي منين يا جدعان والله ما انا عارف. ابو محمد قوم يا ابو محمد بقى وشوف انت هتعمل ايه وربنا معانا كده ان شاء الله. انت ملبوسة ولا ايه؟ ده هو امشي ولا ايه يا ابو خالد؟ ماما شوف بقى هنعمل ايه. كده خليك كده راقب الجو يا ابو خالد، حاجة اجت من هنا حاجة اجت من هنا قول لي على طول. ماشي يا ابو خالد؟ بس الصب بقى على كده وما ماشي يا ابو محمد. هراقب لك الجو كده
كده وخليك انت مش ابو محمد شغال. طب طب اطلع، انت بتروحش يا ابو خالد. انا اول مره اقبل الحاجات ده، انا كنت بكدب عليك يا ابو خالد، ما عملتش حاجه. يا ابو محمد ما طب انت ما قلتليش ليه يا ابو محمد اللي انت ما بتعرفش في الحاجات دي اول مره؟ يا حول الله يا رب. ما اعرفش اعمل الحاجات دي يا ابو خالد، انا كدبت عليك يا ابو خالد عشان بس ما اطلعش وحش قدامك والله. لا ما تخافش يا ابو محمد، ما تخافش، اجمد كده. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله. يا ابو خالد ايه اللي بيتعمل ده؟ الأصوات دي عشان بنتكلم على الجن وكده، وأنت كمان بتقرأ قرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز. إيه ده؟ يا أبو خالد. إيه ده اللي أنت بتعمله؟ إيه يا أبو محمد اللي أنت بتعمله؟ إيه يا أبو محمد بتسترجم كده؟ يا أبو خالد أنا مش يا أبو خالد. يا ابو محمد يا ابو محمد يا ابو محمد. الله ايه ده؟ اروح فين؟ اروح فين؟ ايه ده انت بترايح؟ عيط. ايه ده انت طلع طلع يا ابو محمد طلع. ده ماشي. لا انت على الباب انا كمان واجب.